اهلا، bonjour. دكتور شمشم، بدي كبر شفافي شوي. تكرم عينك، تفضلي. اهلا وسهلا، تفضلي. دكتور شمشم، بدي كبر شفافي شوي. بعد اكبر؟ ايه. تكرم عينك، تفضلي. يا هلا يا هلا، بدك تكبري شفافك بعد انا بقول. ايه دكتور، مو عليه؟ اهلا وسهلا، تفضلي. دكتور شمشم bonjour. اهلا اهلا بسعادتك، يا هلا. دكتور شمشم، سكرت عندي المغسلة بالمكتب، ممكن لاقي عندك طبه مثل هيدي تافتح المغسلة؟ هيدي مسكتها مكسورة. ايه عندي طبه. تعي مدام. منيحة هالطبة؟ بس حط لها مسكة، كمان ما لها مسكة.